كتير وقليل بيصير، سرقة، قتل، اللي بدك اياه بصير والله ما بصير يا اسعد. ها؟ عم اقول لك بيصير ولا ما بيصير؟ ان شاء الله الحمد لله، ان شاء الله بصير. ليش حتى ما يصير؟ في ناس كثير هيك، كثير في ناس هيك بيشتغلوا بيعملوا زعرنه، يعني اجلك هيك مثل صار ميتك زعران، بصير. ليش حتى ما يصير؟ بس اذا كان فهنا تعاون بين المواطن والسلك نص هي الجرائم ما بتصير. لك ما بس نصها، احيانا كلها ما بتصير. حزرك ليش يا اسعد؟ ليش يا ربي؟ ليش يا ربي؟ لانه فيها تعاون. تعاون، ايوه تعاون، مزبوط. حلو. لذلك لازم دائما يكون فهنا تعاون بين المواطن والسلك. الحكي انه على اساس انه قال انه هيك عم بيعملها فيني حيله، اللي بدك تشغلني من الاخير في ال sound. ولك يقطع عمرك ولا يقطع عمرك، ما في ال sound، ما في ال sound. مخبر يا بني ادم، مخبر. لا وما مخبر كمان، ما مخبر ولا في ال sound. صديق. إيه؟ صديق للسلك يا اسعد. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا للسلك. انا الصديق، الصداق بس كلها اسمها في ال sound بالاخير، في ال sound. اسعد حبيبي، فتحني مخك شوي معي. هلا انت شو بتخسر اذا اجيت لعندي لهون على المخفر وقلت لي عمي ابو نادر صار مشكله بمحل الفلاني الفلاني؟ بتخرب الدنيا يعني؟ انا محل سيد ابو نادر؟ لا لا. لك اي محل؟ ما بعرف يعني، ما والله ما فيني، ما فيني والله. اذا فست على واح وهذا الواح جبته لعندكم على النظر، انا بالليل هيك ضمائري ومشاعري بتهزني هز، بوظ حالي، بعرف ما بدي، ما بدي. علي بالحلال راح تخليني يجي يوم شيل المسدس انا اوتك وارتاح منك، نلا منو شيلها؟ كتر خيركم سيدي، كتر خيركم. لحظة. امرك سيدنا. هلا انت ورايح بتمر لعند جودة بتقول له يجي لعندي لهون على المخفر، في موضوع مهم بدي حق عنف انا، روح. لحظة لحظة يا اسعد، بتعرفوا هذا مفتاح الغاز؟ الانجليزي. لك الانجليزي بيتك. فهمت علي. لا ما فهمت. هذا مفتاح الانجليزي، اذا بتجيب سيره لحدا نياعك بفك لك اياهم. اي اي ما بعرف، بعرف هذيك. يلا نلع من وشنا. كتر خيركم ويكبر خيركم. السلام عليكم. كتر خيركم ويكبر خيركم. شو هذا؟ شحش.